أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله سبحان الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. يا شاهدا ومبشرا ونذيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. سبحان الله ما شاء الله. جيني جيني كاتب. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. سبحان الله سبحان الله. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. سبحان الله ما شاء الله. وداعيا إلى الله سبحان الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله سبحان الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. سبحان الله ما شاء الله. جيني جيني كاتب جيني. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. ما شاء الله ما شاء الله. جيني جيني. وكفى بالله
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. سبحان الله سبحان الله. وكفى بالله وكيلا. ما شاء الله سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. سبحان الله. جيمي قاری صاحب جی. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. سبحان الله سبحان الله. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. سبحان الله سبحان الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. سبحان الله سبحان الله. جيمي فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. ما شاء الله ما شاء الله. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. سبحان الله. صدق الله